حسين من غيبوبة الذاكرة فق واصحى لا تصبح للمعاني ضحية، تراك لا عي السوالف ولا عق عاقل وعثرات العوارف قوية، خلك فطين وفي صدور العرب وق وانحرب سلطان الفجوج الخلية، وانضاق بالرثعان فالحال قل طق براسك لي ضقت هضبة طمية، خله يضيق وكان ما جاز لك ضق ويضيق غانم مثل ضيقة خويه القاضي اللي قضوته ما قضت حق ولقد وردنا عليها القضية. شفت القويماني خلط جل مع دق، بعد دغر من ديس هاك المطية، أرواه منها شق واللي بقي شق خلوه يرجع يرضعه فالعشية. هذا قويماني مصغر على حق واصغر من اسم صورته فالهوية، وقضايتي تعتق مماليك من رق مهيب للي هوشهم بدرية، أفواههم تاكل كما ياكل البق ويدينهم مثل الرشاء فوق طيه. حسين بن مفكر وسلطان تمسق على فلاح وكل رجاله زيه. غانم وشباب صاروا مطفق ولا عاد صار المزح مقابلية، بغيت ولي الرقع أصغر من الشق يبغالهم كفلان ولا سوية، يا اثنين في واحد ترى كثرة الطق تثر ويمكن تبعث العنصرية، وانا يا ابو شباب في موقفي ثق ما ضايع اللي عند خصمي بلية، كم يوم لا قالت على راسك طرق اقف لها فزعه وجزعة حمية، وغانم اللي يزعلك ولا زعل دق عقال ربعه عنهم في الحوية.